أهلا وسهلا فيكم بقناتي راغدة كيتشن. مطبخ راغدة اليوم رح يقدم لكم أكلة كتير لذيذة وكتير شهية، بحبوها الصغار وكمان الكبار. البينة مع الدجاج والخضار، طبعا بالصلصة البيضاء أو صوص البيشاميل. شو عايزنا لوصفتنا؟ معكرونة البينة، صدر دجاج مقطع قطع متوسطة، تشكيلة من الخضار المتواجد عندكم بالبيت، بصل وثوم الزامي، جزر، فلفلة حلوة، بازيلا، ذرة. إذا قلتولي ما بدنا بازيلا عنا كوسة، فينا نحط كوسة، فينا نحط قرنبيط زهرات صغار، فينا نحط بروكولي، فينا كمان نحط هاليون اللي متواجد عندكم ببراتكم أو بالجنينة عندكم، كله بيمشي، بس قطعون قطع صغيرة تيستووا بذات الوقت. البهارات عنا أوريغانو، بهار أبيض، جوزة الطيب وكمون، ومعجون الطماطم، حليب، زبدة، طحين، جبنة نوعين. للصوص بدي جبنة إيمونتال، أنا متواجدة عندي سلايسز فقطعتهم حتى تدوب، إذا بدكم تشتروها جيبوها مبروشة أهين. كمان عندي جبنة الموتزاريلا المبروشة كرمال وجه الصينية، زيت زيتون لنقلي فيه الدجاج والخضرة. هلا بدنا ننتقل على الغاز تنبلش بطبخة. نحط المقلاية على النار، منضيف زيت الزيتون، البصل والثوم. بدنا البصل يدبل شوي، ما بدنا له لون بهيدي الطبخة. البصل والثوم الزامية بهيدا الطبخة. أما بقية الخضار مثل ما ذكرنا فيكم تستعملوا اللي انتو بتحبوه. طلعت ريحة البصل والثوم، دبلوا، صار بيسوى، نضيف قطع دجاج. يسوى هلا نضيف الكمون، نضيف الخضار، نبلش بالجزر والفليفلة، نعمل فتحة صغيرة بالنص، منحط توماتو بيست أو رب البندورة، بدنا نقليه شوي لأنه نكهته كتير بتصير أطيب وقتها بيتقلى. نحنا دايما على نار قوية، عشان هيك الدجاج ما طلع مي من قلبه. بننزل البازيلا والذرة والأوريغانو،
منخفف الغاز على الآخر ومنسكر على الدجاج والخضرة حتى يستووا مع بعضهم. بهيدي الطنجرة فيها مي وكتير ملح، يعني المي حتكون مالحة حتى لي اسلق فيها معكرونة البانيه. ننزل المعكرونة بهيدي الطنجرة. عم سخن الحليب كرمال صوص بشاميل، لأنه بدي أعمل رو ما بيسوى اسكب الحليب فوقه هو بارد. دوب الزبدة. الرو هي أساس لكل صوص بشاميل أو صوص بلانش. دايما كمية الزبدة قد كمية الطحين، بيضاف إلى الحليب الساخن. الزبدة عم بتذوب، بنضيف الطحين ونحرك. هيدي التكنيك بتخلي الطحين يستوي، يبطل عنده طعمة الني، تصير طعمته طيبة. إذا أضفنا الحليب البارد للرو تتكتل الطحين والزبدة، بيعملوا تكتلات وبيعذبونا. نحن بدنا اياهم بهيدا الشكل يتجانسوا مع الحليب مثل الكريمة. بس وهلا نبلش نضيف حليب. نحن بانتظار تستوي المعكرونة تنضيفها للصلصة البيضاء أو صوص بشاميل. بدنا نشيلها الدنتي على الأكيد، لأنه بدها ترجع تقعد بالفرن شوي وتكمل الاستواء، فما بيسوى نستويها كتير تتكسر تفقد الشكل تبعها. المعكرونة استويت، أكيد ما استويت على الآخر. بدنا إياها هيك الدنتي محافظة على شكلها. إذا كترنا استواء بتطجن وبتتكسر. بيسوى هلا نصفيها. بلانش عم تغلي، ضفنا لها البهارات. بيسوى هلا نضيف الملح. ننتبه ما نكتر كتير ملح، لأنه بدنا نضيف الجبنة، قطع جبنة الإيمونتال. صوص البيشاميل أخذت بعضها هي والجبنة. ضفنا لها المعكرونة ومنقلب. يعني شو بدي أخبركم، المنظر والريحة شي كتير حلو، كتير طيب. بجات البايركس رح احط اول شي نص كمية المعكرونة الممزوجة بالصوص بلانش او البشاميل والجبنة. بدنا نحط بالنص طبقة الدجاج والخضار. ألوان بتجنن، يعني فيتامينات كتير وأكلة صحية. هلأ بدنا نضيف الطبقة الثانية من المعكرونة. لأنه شلنا المعكرونة الدنتي ضلت محافظة على شكلها ومتماسكة. وعلى الوجه منوزع جبنة الموتزاريلا، كله مستوي بالكسرول. بدها 10 دقايق بالفرن. أول شي مندوره بالطبقة التحتانية، بس نحسها عم تغلي أخذت بعض النكهات فيها. مندور بعدين البرولر، وبعدين بتحمر عنا الجبنة على الوجه. فإذا بدنا نحط البايركس بالفرن.
الكاسرول اللي حضرناها من معكرونة البنة والدجاج والخضار استويت واحمر وجهها، وهلأ بسوى زينا بشي أخضر، شوية ورق بقدونس، مثل ما تكون شايفين غنية بالجبنة. إذا حبيتوا هالفيديو جربوا وصفتي، ما رح تندموا، كتير تحبوها انتو وعائلتكم. ما تنسوني بالشير واللايك والسبسكرايب إذا بعد ما اشتركتوا بالقناة، وأكيد write your comments، أنا كتير بحب أعرف آراءكم.